جوجل تصنع أداة ذكاء اصطناعي تستمع إلى سؤالك وتحدد المرض. تعمل جوجل على تطوير أداة ذكاء اصطناعي تسمى هيل، والتي تستمع إلى سؤالك وتحدد الأمراض المحتملة. ويركز النموذج على أمراض مثل السل، حيث يكون التشخيص المبكر والمفتاح للبقاء على قيد الحياة. ويعمل نموذج هيل من خلال تحليل أنماط الصوت للكشف عن الأعراض التي تشير إلى حالات صحية معينة. ويتم تدريب النموذج على مجموعة بيانات ضخمة من 300 مليون عينة صوتية، بما في ذلك 100 مليون صوت سعال. وهذا النموذج تفوق على جميع نماذج الذكاء الاصطناعي الأخرى. وتم تصميم نموذج هيل للعمل مع الهواتف الذكية، مما يجعله في متناول الجميع. ولكن ما رأيك أنت؟ هل هذه الأداة مفيدة أم لا؟ خبرنا في التعليقات. وإذا أعجبك الفيديو لا تنسى اللايك والاشتراك. شكرا لك على المشاهدة.